مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. انا راني الحمد لله على هاد الساعة. البنات ان شاء الله راح نشارك معكم في هاد الصبيحه، يعني صبيحة خفيفة ظريفة، مانيش راح نطول عليكم، juste برك نفوت عليكم. يعني اي وحده حبت كاش la pâte نتاع بيتزا ولا نتاع les quiches هذيك تاع les tartelettes tarte au citron، خلولي في les commentaires. Bon، بالنسبة للبيتزا، العجينة ما كاش اللي ما يعرفش يدير العجينة تاع البيتزا، mais انا اليوم spécialement درتها مقرمشه. اللي يحبوها مقرمشه، كاين اللي يحبوها عالية منفخه، كاين اللي يحبوها pâte de brioche، كل واحد كيفاش يحبها. انا نحبها رقيقه ومقرمشه. بالنسبة للاجبان اللي استعملتهم، استعملت هذا نتاع le kilo fromage blanc، استعملت fromage cheddar هذاك fromage râpé، واستعملت هذاك Président ثاني fromage fondu اللي درت به واحد sauce fromage. دوك نوري لكم الطريقة تاعها كيفاه. ولا هنا كنت نقطع في الزيتون الاخضر وكانوا باقيين لي les abats حنخدمهم. ولا هنا كي وجدت لي البيتزا تاعي وحمرت، الله الله، انا نحبها حمرة مليح مليح. لهنا حمارت، تشوفوا كيفاش نديرها رقيقه. كاين اللي يحبوها خشينه، كل واحد كيفاش يحب ياكل. هذه هي، انا نحب ناكلها رقيقه وتكون تقرمش. لهنا درت لها حاجة بسيطة كما راكم تشوفوا، التزيين تاعها بسيط، زيتون اسود، viande hachée، شوية تاع فروماج، وتجيكم ما شاء الله شهيتكم في الجنة. بالنسبة la sauce fromage، لهنا درت حبه تاع البيض، زوج مغارف تاع حليب، un morceau يكون شوية كبير تاع fromage blanc يعني يكون fondu، ونعطيهم لهنا في ال mixeur، نضربهم في هذا ال mixeur تاع les épices ولا تاع القهوة، نخلطهم très très bien مع شوية زيت زيتون ونسقيو بيهم البيتزا تاعنا. في وسط هذاك الشغل قلت لازم عليا نخطف نروح نجبد يعني الحوايج اللي كنت نشفتهم ça y est، واللي راهم برا تاني راهم ينشفوا، دوك نعاود ندخلهم ونطويهم كامل، يعني نتهنى من هاد القش، ونعاود نرجع la cuisine. بالنسبة لهاد la tarte au citron، انا نستعمل الطريقة نتاع سميحة بن بريم، يعني la façon تاعها ناجحة 100%. راح نخلي لكم كل حاجة في صندوق الوصف، يعني اضربوا طلع نخلي لكم la pâte و la crème pâtissière au citron ثاني تاعها بزاف هايلة في صندوق الوصف. انا خدمتها وخليتها تبرد. والبنات نتوما ديروا واش عندكم في الدار، عندكم les ananas، عندكم غير المندرين، عندكم تشينا، l'essentiel ديروا الحاجة اللي راكم حابينها، ما تبقاوش تكلفوا في رواحكم. انا لهنا طابت لي، حمرت لي، الله الله، انا نحبها حمراء. نقول لكم البنات علاش لازم تحمروها، باش تجيكم croustillant وتجيكم تتقرمش. لهنا كنت حمرتها مليح، خليتها تبرد لي يعني باش نبدا نديكوري فيها، و décoration راح نشاركها معكم. لهنا بقات لي شوية نتاع la pâte، شكلتها على هذا الشكل تاع les cœurs ونخليها. لهنا جيت باش نديكوري. ان شاء الله يعني يعجبكم التزيين اللي درتو، تزيين بسيط عادي، parce que غلينا في الدار غير على جال القهوة، mais جات في le goût ما شاء الله. جات la pâte تاعها ما خشينه ما رقيقه، وجات كيما قلت لكم تقرمش، ما جاتش معجنه ولا، parce que لازم تجي une pâte brisée، لازم تجي هكذاك. التزيين لهنا قدامكم، ان شاء الله ينال اعجابكم حبيباتي. يعني اي حاجة تتعلق ب la sauce fromage اللي خدمتها ولا la pâte تاع البيتزا تلقاوهم كامل في صندوق الوصف. روحوا ضربوا طلع، راني ننسيستي عليكم parce que à chaque fois نكتب كاش حاجة وتعاودوا تسقسيوها لي، ضربوا طلع في صندوق الوصف la barre d'infos. لهنا تلفت لي كيفاش نزين، mais التزيين automatiquement جا وحده. تحبوا تعاودوا ديروا يعني la gelée ولا اي حاجة ولا un sirop باش تبقى لكم les fruits تاعكم يبقاو شادين رواحهم، mais انا اكتفيت رشيتهم غير ب jus de citron باش ما يكحليش البنان. Voilà la tarte تاعنا راهي واجدة، ندخلها تبرد مليح، نخليها واحد 2 heures 3 heures، خلوها تبرد مليح وبصحتكم. في الاخير حبيباتي نتمنى منكم تعملوا لي اشتراك في القناة وديروا لي like الى عجبكم الفيديو وتشجعوني ان شاء الله باش تطور القناة تاعنا. هاي ليكم هذه la part اللي راح نتناولها، vraiment انا عجبوني كيفاش جاو، ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي وتنجحوا فيها. شهيتكم في الجنة حبيباتي. لهنا راهي بزاف باردة parce que زدت الفريجيدار حبيتها تبرد ليه ليه. ان شاء الله كما قلت لكم تعجبكم هاد la vidéo. تهلاو بزاف في رواحكم حبيباتي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.